خلاقيت هنايا وتربيت هنايا وكل شيء، يعني ما كنشوفش راسي انني غادي نطول، زعما غادي نشرف هنا، فهمتيني؟ هاكاك، ولكن ما تقدريش تجيبي، انت عندك لهولندا. على حسب، انا اصلا ما ناوياش نبقى في هولندا حياتي كامله. وعاد داكشي اللي غتبقى يبقى معاك. عندك يعجبو الحال، ما يبغيش يرجع بحالو المغرب. في راسو انا مالنا. يعني هكاك، ولكن زعما يعني عليا قلت لك ماشي مهم. دابا شوفي من الاخر، انت خصك في اوروبا صافي، هادشي اللي فهمت انا. لا، اذا كان في المغرب وعنده حوايجو، علاش لا نمشي انا المغرب، نعيش في المغرب، ما كاين حتى مشكل، ما كرهتش. عاودي الله يهديك، واش كتقولي شي هضره؟ والله على حسب الواحد اللي كيعيش في اوروبا غادي يفهمني، ولا خصوصا في هولندا. الناس راه باغا تخرج باش تحسن الوضعية ديالها، وانت كتقولي لي تمشي عنده، اش بغا يدير بك تما؟ تخرجي تبيعي صايكوك والبن. لا، ولكن اذا خصو يتزوج ما خصوش يتزوج انني باش يحسن الوضعية ديالو. راه الراجل اذا غادي يتزوج بيا انا خصو يكون وصل واحد ال niveau، ماشي عاد باقي عاد غادي يطور من راسو. راه الراجل اذا غادي نتزوج به غادي يكون طبعا نفس l'âge ديالي ولا لا. كاينين رجال عندنا في المغرب اللي تبارك الله واصلين في القراية، واصلين في العلم، واصلين مراتب عليا، ولكن الزهر ما عطاهمش في البلاد، ما تعطاهمش. يعني مثلا هما ولاد عائلة، مثلا الا تزوجتي به وطلع وهو مصوفي راسو براسو، قرايته مصوفيه، خاصو غير انسان يطلع تما وغادي يدير واحد الافاق كبيرة، ما غاديش يعول عليك انت تعطيه ولا هذا. انت غادي شوف، حنا في الحياة شي كيفتح لشي، شي كيحل شي الباب، واحد الباب ديال المساعدة، لا انت غيفتح لك واحد الانسان باب المساعدة، واحد اخر وهي غاده. خصوصا ان حنا كنهضروا على الزواج ديال المعقول، ماشي الزواج ديال التفليم، ولكن كيبقى اختيار ديالك. ماشي كنقول لك انا خصك تجيبيه بصح ولا لا، بالعكس. غير هو راه كنقول لك انا في البلاد في المغرب راه كاينين طاقات هائلة، ولكن مساكن ما تعطاتهمش الفرصة باش يبانوا. عندهم ديبلومات وعندهم les masters وعندهم الروينه والدوكات والروينه الكحله، ولكن مسكين راه هو ما كاينش. الله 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 غالب. ما كنهضروش على البلاد، ولكن كنهضروا على الوضعية كي دايرة هي. اما البلاد راه هذا هو اللي كاين. فهمت. دابا اختاري المغرب، راه باش تهودي عنده راه ما تهوديش عنده، ما عنده ما يدير بك. ما هنا نقولها لك، انت في هولندا واكله شاربه ناعسه بخير وعلى خير، كلشي 4 مليون 3 مليون في الشهر، هو مسكين راه داك الشيء ما غتلقايش في المغرب. باش نكونوا واضحين، نهضروا باللغة الحقيقية. OK. اذا خصك في اوروبا. OK يا خصو يكون في عمره ما بينه وبين يعني ما يكونش فايت 45. عطيني ما بينه وبين. دابا انت عندك 38، من 39. لا واخا يكون صغير عليا شوية ما كاين حتى مشكل. يلا قولي لي انت. يعني ما نقولوا بين 35 حتى ل 45. بين 35 عام حتى ل 45 عام. يا وكيفاش بغيتي هاد المواصفات ديال هاد الراجل؟ انت بحكمك تزوجتي وطلقتي وشفتي واحد الراجل ما عجبكش وبمواصفات ما عجباتك، شنو هما الحوايج اللي بغيتيهم دابا الان ما لقيتيهمش في الراجل ديالك الاول؟ لا دابا يعني بدا نجي نهضروا على ال ex ديالي، راه كان شخص ماشي زعما الصفات ديالو مريض شوية، كان نرجسي، فهمتي؟ هذاك المرض الله يشافيه. اما الشخص اللي باغا خصو يكون تيخاف الله، واحد زعما كيصلي وكيصوم، زعما كيعرف الله. كيفاش كان كيتعامل معاك؟ نرجسي. شرحي لي اكثر. هو النرجسي انه كان مزوج بيا وكان خاطب وحده اخرى وكان مصاحب مع وحده اخرى، هادشي غير اللي عرفت انا، عاد الله اعلم. اويلي والله الفيلم، وحق الله نعاود لك الفيلم. انت كيفاش عرفتي هادشي؟ ربي سبحان الله، المراة كتحس بعض مرات. مشيت للدار، انا عمري ما كنت كنمشي هكا على غفلة، حسب انا لا حسب انا تنعيش في امستردام وهو تيعيش في روتردام، ومع الخدمة قلت غادي نديروا العرس قبل الصيف، هي هذيك نديروا العرس نمشي نعيش معاه في المدينة ديالو. وعمري ما مشيت للدار، واخا عندي السوارت عمري ما مشيت هكا على غفلة، ديما تعرفنيش من نهار غادي نجي. واحد النهار حسسني ربي سبحان الله ومشيت، كيما مشيت شوف داكشي اللي شفت. اش شفتي؟ شفتو مع مرا في الدار، صدقت صاحبته. انت دخلتي عليهم الدار ولا؟ طبعا دخلت ياك عندي مفاتح. وكيفاش هو مصاحب وعاطيك المفاتح؟ زعما هادشي كاع ثقة فيك؟ لا حسب، انا عمري في ديك المدة عمري ما مشيت هكا على غفلة، ديما كنكون هضرت معاه انا غادي نجي الساعة فلان فلانيه، فهمتي؟ عمري ما مشيت على غفلة، غير ديك النهار سبحان الله نوت وقلبي كان قابضني ومشيت على غفلة وما قريت حسابه. وقولي لي منين دخلتي شنو لقيتي؟ كيما دخلت هو سمع الباب تتحل جا تيجري، وكيما جا لقاني تيقول لي بشرى شتا ديري هنايا، وهي كتغوت. هو فين كان بوتيكاريت؟ كيفاش كان؟ ما فهمتكش. ياك ما كان في الغرفة العمليات؟ تمت العملية بنجاح. اي والله لا حول ولا قوة إلا بالله. صافي هذيك هو كما كنقولوا ديك النقطة اللي تتفيض السطل ولا ما عرف شنو بالعربية. مشيت قلتها لموالين الدار، باقا اللي طبعا بنتي الرجل اللي تيخون مع ديك ما ديري به. صافي سالينا. وشنو درتي ليه منين شفتيه في ديك الوضعية؟ بصراحة بلا ما تكذبي. سبحان الله ما نكذبش عليك، انا normalement كنتعصب بحال هاد الشيء هذا، ولكن ديك النهار ربي نزل عليا واحد الصبار ما عرفتش منين جا. انت ايوب عليه السلام. لا وحق، لا حاشا، ولكن زعما بقيت calme، ما درتش شي مشكل، ما حيحتش، معنا تنخدم في المدارس في هولندا، يعني كما قبل ما تدخل المدرسة تيطلبوا منك واحد الشهادة حسن السلوك ولا ما عرفتش كيقولوا لا، يعني المهم ما درتش مشاكل. هذا هو المهم، انني ما غوتش، ما جاوش البوليس ولا الجيران تشكاو، هدرت جلسنا في الصالون، قلت له باغا نعرف شنو واقع، ما بغيت انا عارفه شنو وقع، ولكن بغيت نسمع بوني، فهمتي؟ صافي جلسنا هضرنا، سالينا الهضرة وهي مشات بحالها، وانا كهضرت معاه قلت له كيفاش غادي نحلوا هذا المشكل، على حسب كنا تزوجنا بالكواغط زعما على حسب الطلاق وديك الشيء. وساعات في ديك اللحظة الراجل ناض كيبكي تيبوس ليا رجلي، اسمح لي عمرها ما توقع، اول مرة واخر مرة. قلت له غادي نمشي للدار، غادي باس لك رجلك؟ وحق الله العلي العظيم. علاه كنقول لك الراجل نرجسي تيحطوا الماسك وتيبقى يمثلوا، راه ممثلين واعرين زعما، الله يحفظ اي واحد وصافي، ما يلاقيش مع شي واحد بحال هكا وصافي، راه الناس مرات بزاف. واخا العمر قلتي شحال خصو يكون في عمر هذا الراجل اللي كتقلبي عليه دابا؟ 35 حتى 45، ما بين 35 حتى 45. يا قلتي ما شنو المواصفات اللي خص انت تبغي؟ الراجل غليظ رقيق؟ لا ما يكونش غليظ، لا حسب انا كيعجبني نمشي لل sport، كنمشي la salle تنتريني مزيان، تناكل مزيان، يعني ما خصوش يكون هو غليظ، يعني خصو يكون كيتهلا في الجسم ديالو. يعني كيفاش خصو يكون؟ شرحي لي مزيان انا هادشي. يعني شخص كي يعني كيفاش كيقولوا بالعربية، زعما كيحافظ على الرشاقه ديالو، ماشي غير الماكلة والنعاس. يعني محافظ على راسو. زعما فهمتي؟ ايوا زيدي. كل واحد والذوق، الحمد لله كل واحد الذوق ديالو، اذا كنا كاملين عندنا نفس الذوق كان مشكل. وغادي وطبعا غادي يكون كيخصني واحد يكون زعما مسلم، تيصلي تيصوم تيخاف الله. لا بلاتي دقيقة بقاي معايا، الله يرحم لك والدين، سمحي لي بزاف. لا يسامح، سمحي لي بزاف الله يرحم والديك، فكرتيني. الو ماما، شوفي، ردي لي واحد الطنجيه الله يرحم لك الوالدين، اذا كنتي سمعتيني ياك فهمتيني. شوفي، الو ماما، شوفي، ردي لي واحد الطنجيه الله يرحم لك الوالدين، الا كنتي سمعتيني ياك فهمتي. بلاتي نصوني عليها بيب بيب ونقطع باش تشوف التليفون. قولي لي، عندك شي شروط على هذا الراجل اللي غتزوجي به؟ شي شروط ضروري خص يكون في الراجل، هذا الشرط هذا المهم عندك، شي شرط من الشروط. يا يكون تيخاف الله، هذا هو المهم. يكون يعني كيخاف الله. بصح زعما بصح ماشي د الكذوب. هاكا. يا. المهم معنا بشرى 38 عام، ساكنة في امستردام في هولندا، مطلقه وما عندهاش الاولاد، 6 شهور وفرتكات القضية. باغا شي ولد الناس ما بين 35 عام و 45 عام، يكون ساكن في اوروبا، ما بين 35 عام و 45 عام. تطلع سي يونس، هاد يونس قال لك انا مهتم بهاد السيدة، منها نخلاق ومنها نوض ومنها نوقف. طلع سي يونس، انا طلعتك. طلع اخويا يونس، رحنا طلعناك، الا ما طلعتيش نشوفوا نطلعوا هاد السيد هذا. طلع اخويا. اللي مهتم بهاد السيدة ضروري يكون ما بين 35 عام و 45 عام. الو السلام عليكم. VIP قطر، مرحبا. السلام عليكم اخي، بخير؟ اهلا سي الفقي، ça va لاباس؟ منين انت؟ انا من الجزائر، عايش في كندا. تبعيد، فهمتي؟ انت بعيد. OK. السيدة خاصها شي واحد قريب باش يكون عندها السوارت في يديها، مرة مرة تحل الباب. فهمتي؟ انت راك كنتي في كندا كي دير تحل الباب. معليش ماشي مشكل خويا. هادشي اللي كاين. الله يسهل عليك اخويا، تنعاون نطلعك ودير النداء لراسك. شكرا لك. شكرا، ربي يحفظك. شكرا. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يكون في اوروبا؟ شوف هاد السيد هذا. السلام عليكم. السلام عليكم. الفقيه سير على الفقيه. تفضل. هذا اللي كتكون كتهضر معاه وكيكون طالق القران، مبدئيا هذا دير منه attention. كاع ما تيفهم خدمت. رد منه البال مزيان، عرف وراه بغى يحشيها لك شي حشيه ماشي هي هذيك. لا لا لا، فهمتيني؟ مبدئيا رد منه البال، ورد منه البال مزيان. هذه بالتجربة. اللي مهتمة بهذا السيد، اللي مهتمة بهذه السيدة، يكون العمر ديالو ما بين 35 عام و 45 عام. شكون اللي عنده ما بين 35 و 45 وساكن في اوروبا ومهتم؟ بلاتي نشوفوا هذا السيد. انا الفقيه. اخا طلع اخويا. انا مهتم. تفضل اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم خويا. الله يحفظك، شكرا بزاف. شحال في عمرك؟ السلام عليكم. 39. شكون هذا؟ طلعتي جوج الفقيه. فين هو اللي 39؟ انا السي الفقيه محمد مالاكا. دير اخو الكاميرا ديالك. طلعتي لكن السي الفقيه ما يلاه دير الكاميرا ديالك. يلاه دخلت ما عرفتش سمعتي الاقوال ديالها. دير الكاميرا بعدا وتسمع الاقوال. جالس هنا في الكوميساريه. راني ماشي في الدار الفقيه، راني عندي في الدار، راني في الزنقة. الله هبط تشمش. السيدة راه كتقلب على شي انسان يكون في اوروبا، هي في عمرها 38 عام وساكنه في امستردام، وتتبحث على شي انسان العمر ديالو ما بين 35 عام و 45 عام، بشرط يكون في اوروبا. شكون اللي مهتم بها؟ يكتب لي مهتم بها هاكاك. زيد اللي مهتم بها يكتب. شي انسان يكون في اوروبا، شكون اللي مهتم بها؟ بغينا شي انسان يكون في اوروبا العمر ديالو ما بين 35 عام و 45 عام، مهتم بها. واخا تفضل اخويا يوسف. 39 سنة. اييه. السلام عليكم. السلام عليكم سي الفقيه. واحد الدقيقة نديرو الكاميرا. تحياتي سي الفقيه. تحياتي. فين ساكن اخويا؟ المانيا. مسح الكاميرا ديالك. هي الاولى. لا ما دير صبعك، صبعك لا ما تبقاوش ديروا ماشي صبعي. صافي صافي. oui حيد تحت ديك البوله، حيد تحت ديك البوله ما كتشوفش مزيان. حيد. هكا مزيان. لا حيد البوله ديرها ال contraire، فهم؟ البوله ال contraire، البوله راه هي لهي، انا ما نمشيش تحت منها، نمشي عكسها. هكا مزيان. ها مزيان، بخير اخويا. الله يحفظك. قول لي اخويا، سماك الله. سميتني العزيز. عزيز، مازال ما سهلش الله ولا شنو؟ مازال ما جابش الله. على مالك؟ ايوا كيف الناس كاملين. هاد السيدة ناوي مع المعقول؟ والله راني طالع على المعقول، ما طالعش على التفليه. تفضل هضر معاه. السلام عليكم اختي، لاباس؟ وعليكم السلام، لاباس الحمد لله، انت لاباس عليك؟ الله يحفظك، كلشي بخير. شحال قلتي عندك من سنة؟ 39. 39 وعايش في المانيا. شنو كتعدل تما؟ كنخدم. شنو كتخدم؟ شركة عادية. كتخدم تينا في الشركة عند شي واحد؟ طبيعة الحال كنخدم في الشركة عند شي واحد. OK. وعلاش دابا حتى هاد السن هذا باقي ما تزوجتيش؟ انا مزوج ومطلق. OK. عندك الولاد؟ عندي الوليدات. شحال؟ جوج. جوج. وشنو السبب ديال الطلاق؟ ما نقدرش نقولهم هنا في ال live، ما تفاهمناش، مشات الله يسهل عليا وانا الله يسهل عليا. OK. وليتي انت هي مايا ولا شنو؟ شنو؟ اسمح، شكون مايا هادي عاود؟ شنو المصيبة؟ هضري مع السيد في الزواج، اش بغات بقاي تسولي فيه في التفاصيل ديالو. لا طبعا على حسب هو مجوج وعنده الولاد، خصني نعرف. لا وعلاش كتقولي لك علاش طلق باش طلقتيه؟ واش هو زعما يعني ماشي غادي يقول لي السبب شنو، ولكن يعني هذا بالنسبة لي انا مهم ولا لا؟ هضري معاه، قولي لي شي الشروط، تساولوا. OK. عندك ما يتقال ولا؟ كنتسنى الشروط ديالك تي، كنسمع لك اش غتقولي تي. دابا تينا اذا يعني على حسب ولادك حتى هما في المانيا. وشنو زعما شنو كيكونوا معاك سيمانه سيمانه ولا شنو؟ كيفاش؟ بحال هكاك، سيمانه سيمانه لا. يعني تينا ضروري خصك تبقى عايش في المانيا باش تكون؟ ماشي بالضروري، ماشي بالضروري. المانيا وهولندا، انا بالحدود بين هولندا وبلجيكا. OK. يعني امستردام 235 كيلومتر باش بعيدة عليا. OK. يعني ماشي ضروري تبقى تمايا، ماشي شرط. non ماشي مشكل، ما عنديش مشكل. OK. وشنو اصل ديالك من المغرب؟ ما فهمتكش. زعما شنو مين انت من المغرب؟ انا من النواحي ديال خريبكه. خريبكه. OK. شنو الشروط ديالك لاله؟ لا دابا انا في هاد الساعة ما عنديش شروط، ولكن مع هو عنده جوج الولاد ما عرفاش صراحة. ما عجبكش ولا؟ ماشي ما عجبنيش، mais عنده جوج الولاد كيكونوا معاه سيمانه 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 لا، فهمتي؟ صافي هبط، غنشوفوا شي واحد اخر. عاودي النداء ديالك. شنو خصني نقول؟ OK. غتقولي قدمي راسك بحال جالسة دايزه في برنامج مختفون. زيدي. OK. بشرى، 38 سنة، كنت مزوجه المهم مطلقه، تنسكن في امستردام. الشخص اللي نقدر نكون معاه في علاقة خصو يكون بين 35 و 45. يا من اوروبا. 35 45 اوروبا. شكون اللي عنده ما بين 35 و 45؟ شكرا حفيظة، شكرا شكرا. شكون اللي عنده ما بين 35 عام و 45 عام ومهتم يتزوج بهاد السيدة هادي؟ يكتب ليا. تفضل تفضل خويا. اللي عنده قل من 35 بلا ما يعذب راسو، فهمتيني؟ حيت كاين شي وليدات صغار تيبغيو دوك الميمات، تيقولوا لهم الميمات، تيبغي الميمات. باش نكون نجيب نقول لك نيش انا ما عندي ما نحشمش. OK. يقول لك انا كنبغي ميمه، ميمه هي اللي تتفوت تتوصل 40 تيبغيها. OK. هاد السيدة راه ما باغاش دري صغار، ما باغاش تزوج بدري صغير، باغا تزوج براجل قدا. قلة الحياة سيروا ديروها في القهاوي د الشيشة، انا كنقولها لكم هنا. شوف شي ميمه جالسة كتشيش سير عندها. اما هنا راه كنتزوج، السيدة راه باغا تزوج شي راجل قدا ولا اقل منها ب3 سنين ولا هذا. مهتم مهتم مهتم، طلع اخويا. شكون اللي مهتم بهاد السيدة يكون العمر ديالو ما بين 35 عام 45 عام ويكون ساكن في اوروبا؟ رشيد مهتم، طلع اخويا رشيد. VIP، شكرا. السلام عليكم. شكون اللي عنده ما بين 35 عام؟ نشوفوا هاد امين مهتم بها. عزيز، واخا نشوفوا هاد الاخ عزيز. طلع اخويا عزيز. سلام الفقيه. سلام سيدي، بخير؟ الله يبارك فيك اودي الفقيه. شحال في عمرك خويا؟ 35 الفقيه. خونطه صيفط عليا الفقيه. تفضل. كي داير الفقيه؟ هانيه؟ الحمد لله، بارك الله فيك. اسمك الله سيدي؟ عزيز. يا عزيز مرحبا، شحال في عمرك؟ الله يحفظك، 35 الفقيه، مقاده. 35 عام. فين ساكن خويا عزيز؟ ساكن في اسبانيا الفقيه. اسبانيا، مرحبا. اسبانيا. فين تزوجتي؟ لا باقي والو. باقي عازب؟ باقي عازبه. ومنين في المغرب؟ شيشاوي. شيشاوي، تحية. شكون اللي كيقرقب حداك تما؟ قول لي وقف الله يرحم والدين تنساليو معاك الهضرة. شي واحد كيقرقب؟ حتى واحد. انا لا، كاين غير في الباركي، راه الدار راه هي سخونة، هو الباركي مريح، انا ما كاين حدايا حتى شي واحد الفقيه. واخا في الباركي. واخا قول لي هاد السيدة انا نعم الفقيه. والسيدة الله يعمرها دار كتبان دريويش، الله يعمرها دار. نكذب عليك. مهتم بها الفقيه، مهتم بها والله العظيم، دريويش الله يعمرها دار. تا كتبان الله يعمرها دار، الله ما شاء الله عليك. ودريويش على الفقيه. قول لي ياك ما عندك الكرش؟ لا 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 الفقيه sportif. ياك؟ ما تخممش. حيت بنتي ليا من راسك عندك الكرش. لا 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 الفقيه. الف صلاة. ما تفشاش، علاش فشيتي؟ لا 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 الفقيه والله ما كاينه بالله. sportif ما كاينه الحديد. علاش قطعتي النفس درتي؟ لا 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 الحديد الفقيه، والله الا الحديد. لا لا تبارك الله، لا تبارك الله متراسي، تبارك الله عليك. تفضل هضر معاه، هضر معاه. حيدي يدك من تقبل تحت البوق ما تسمعوكش. دابا مزيان، هضر معاه. كي دايرة الانسة؟ لاباس؟ لاباس الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ والله الا الحمد لله، الحمد لله ونشكر هاد الساعة. كي دايرة انت؟ مزيانه شكرا. ايوا الحمد لله. شنو هي الشروط ديالك؟ الشروط ديالي ان الرجل يكون راجل ديال بصح، كراميلا الله يحفظك، شكرا. يكون قاد بالمسؤولية وتيخاف الله وتيعرف زعما داكشي اللي وصاه يوصانا الدين ديالنا يديرو، ما يكونوش غير الهضرة، ما يكونوا حتى افعال. ما تسمعكش. حيد كتقلبي ديال الجزيرة بلا ترفقي، نحيد امهم كاع، انا حيد باباهم كاع، نصلهم كاملين. سبيره تما جالس مراسله. حيد داكشي اصاحبي. دابا مزيان، دابا مزيان، تفضل هضر معاه. كاع داكشي علاش كتقلبي على الانسة موجود. ياك ونخدموا عليك. مرحبا والف مرحبا. انت كتسكن في اسبانيا قلتي ياك؟ انا كنسكن في اسبانيا. مع العائلة ديالك ولا بوحدك؟ لا لا غير بوحدي، غير بوحدي. العائلة ديالك كتكون في المغرب؟ كاينين في المغرب. OK. وشنو كتعمل تمايا؟ انا جزار. OK، عندك المجزره ديالك ولا كتخدم مع شي؟ لا لا غير خدام انا وواحد صاحبي. OK. قول لي. نعم الفقيه. انت ما كتحب حتى شي وحده دابا؟ ولا ود الفقيه يكون عندي كاع ما نطلع معاك. فايت حبيتي؟ وال solo solo، لا والو الفقيه، القلب ميت. ما عمرك ما حبيتي؟ انت ملي كنتي كتقرا؟ والو الفقيه. ما كنتي كدير لا براوات لا ميساجات لا؟ وهذيك الساعة في ايام ال carte postale si. كنتي كدير براوات انت؟ ديك الساعه في ايام الصغيره، دابا لا. وما بقيتي بغيتي حتى شي وحده؟ والو الفقيه والو، صافي ملي جينا هنايا صافي، ديك الخدمه، الدمير، الخدمه، الله يجعل شي بارك. دابا كنقلبوا على شي بنت الناس اللي تكون كبيرة في الله شوية وبعقلها، وراك عارف انت هنايا. ايوا اش بان لك اختي؟ انا دابا قاعد كنسقسيه شنو كيدير على حسب تنفكر دابا، كنقول دابا المثال اذا مشيت انا لاسبانيا زعما غادي نكون قاد بيا ولا لا؟ هذا هو السؤال المهم. ما كنسمعكش. هيدي يدك من الثقبه، ما تقاشش الثقبه. مرحبا بك، بغيتي تجي لاسبانيا مرحبا بك، نطلع لهولندا مرحبا والف مرحبا. فهمتي السؤال ولا؟ بلاتي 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 بلاتي، السيدة سولات قالت لك الا هبطات عندك لاسبانيا واش قاد بها ولا ما قاد بها؟ قاد بها الفقيه، مرحبا بها والف مرحبا. ايوا هادشي اللي قال. بغاتنا نطلعوا لهولندا، غادي نديروا projet تماك، شي carnisserie، شي جزار، ونخدموا ان شاء الله تما. السيدة كتاكل على الربيع، ما عندهاش مع اللحم. لا لا لا. تعجبني اللحم، تعجبني الدجاج، وخصوصا الحوت، كيحمقني الحوت. لا انت وجهك، النوع ديال وجهك ما تياكلوش اللحم بزاف. مرة مرة. وانت لا كليتو اللحم تاكلو بفرشيطه والموس وداك الشيء ديال. لا، كناكلو بالخبز وداك الشيء ديال عادي. زعما انت النوع ديالك كيغمس. شوية شويه، تنغمس ماشي بزاف اللي كان. كتغمسي، وملي كتغمسي وكتضربي الدغمه كيهبط لك المرقه من هنا؟ لا. الدغميره. مستحيل هاد النوع يهبط لها المرقه من هنا، يعني ما كتاكلوش اللحم. المرقه تهبط لك من هنا ومن هنا وهنا وتبدا ديرها، راه هذيك هي الماكله. الله فيها بنت الله فيها، ما كاين على اللحومات، ما كاين على الطنجيات. شوف كي قلتي للوالده وجدي طنجيات، انا راه ديما طنجيات في الدار، ديما ديما، ما كاين على الملج. كديرها في كوكوط؟ واذا كتاكل طنجيات بزاف راه غادي يكون شويه. لا لا، تبارك الله مفورمي. ها هو، شوفي شوفي الفقيه ديما طنجيات، شوف كيدير تبارك الله. ايوا ديك الفقيه، اللهم بارك، قل اللهم بارك، عندك تعين الفقيه. خمسة في عينيني الحسده خاي زيدي كوبياتي. قولي لي اختي، واش عجبك الراجل ولا ما عجبكش؟ هذه هي المهمه. لا، المهم ماشي على المنظر، انا خصني نعرف العقلية ديالو وكيفاش كيفكر وكيفاش، المهم العقلية ديالو على حسب هو. وراه والديه اللي ولدوه ما عارفينش العقلية ديالو، انت باغا تعرفي العقلية ديالو دابا؟ لا زعما. ندير وليدات، الله يجعل شي بركه، هذا هو ال maximum 35، الله يجعل شي بركه، يلا نكبروا الوليدات ان شاء الله. ودابا انتايا خصك باغي المراة تكون في الدار ولا باغي المراة تخدم ولا شنو؟ انا برزقي الحمد لله خدامين، المراة تريح في الدار، بتسافر غادي نعطوها باش تسافر لعند والديها تشوفهم، هادشي اللي كاين، ما عندك. انا العائلة ديالي عايشه هنايا كاملين هنا ما. ما عندك لاش تخدمي، لاش غادي تخدمي؟ حنا مسك عنا الله. هيدي يدك من الثقبه باش نسمعوك مزيان. محيدها الفقيه، والله الا محيدها. وما انت يا من المغرب قلتي، ما قلتي بواحد الكلمة ما فهمتهاش. انا بلاد الدلاح، شيشاوي، ولد شيشاوه. شيشاوه فين جات هذه؟ بلاصة الدلاح. وبلاصه الدلاح فين جا؟ جهة مراكش، في la région مراكش. سير كان مراكش. OK مزيان، OK الفقيه، سالينا الهضره. صافي، ديري ارتحيتي لي. المهم دابا هضرنا مزيان، عجبتني كيش كيفكر. انسان ظريف، انا بعدا بان ليا دريويش. الله الفقيه لا، الله يعمرها دار الفقيه. انت يا لفعه قرطيطه هذه عرفناها، ولكن هو دريويش. لا لا، انا ماشي لفعه، حشومه. وشنو؟ انا عندي الهضرة في الوجه وصافي. ياك؟ اه هيدي كتقال الفقيه انا لفعه، والله حشومه عليك، mais معليش الله يسامح. دابا ما فهمتش انا، السيده كتهضر مع السيد. واحد برك كيصيفط لها في البوسات في حنكه. واش دابا هذا بنادم ما كيفهمش ولا شنو؟ شكون قال لك واحد؟ راه دي بنت يمكن. راه واحد راه سميتو يوسف. كيبان لك، انا ما تيبان لي والو. الله يهديك يا يوسف، المراة راه الراجل. هضر مع جوج كلمات. راه قلتها لك، قلت لي الله يهديك يا يوسف، المراة راه ولات مرت الراجل. لا ما هضر مع جوج كلمات. باقي ما درنا في الراجل. بغينا نشوفوا الحرارة ديالك، بغينا ماشي زعما انت كتهضر بارد، هنا غنشوفوا نختبرك. هضر معاه راه كيقول تقول لها التيك توك راه هو هذا، اش غادي تقول ليه؟ ما عندكش جوج ديال الكلمات، هضر مع جوج كلمات حارين نسمعوك. غادي نقبضوها الفقيه، غادي نحمرها. ولكن راه جا بعيد. قولي لي، كتعرفي تزغرتي انت ولا لا؟ شوية. يلا زغرتي. اويلي التزغريت ديال شلاضه، خاصنا شي زغراته، شي زغراته كتاكل اللحم في الخبز ديال العراسات وكتخبيه. عرفتي دوك العيالات اللي ملي كيسالي العرس كدير اللحم في الخبز وكتقول لك غندير ولادي اختي، وهي راه غتاكلوها هي. غندير ولادي اختي، خصني شي زغراته نيت. كيكونوا يديها خباطات كبارات ياك. طلعوا الكومونتيرات الفقيه. الزغريته ديالها تبارك الله حارة. هذوك هما العيالات. انا غنزغرت لك الفقيه. خباطات كبار، يدي كبار. خباطه وعبديه. كتاكلي مزيان في العرا، كدير الخبز، كتعمري الخبز باللحم. كنعمرها حتى كتفرقع. دخلنا عليك والله. والله. يلا سيري الصلاة. هاو سلام عليك رسول الله، إله جاي ولا جا سيدنا محمد، الله معاه الجهل علي. سيري الله يكذبها عليك. زغريتي عندك ناشفة. هزوها في الجهل عالي يا لالا. يا رب. حبتي. ويمكن الفقيه تزغرت احسن منا. بلاتي غادي نديروا واحد التصويت اللي ارتاحوا لهاد الناس يصوتوا في الابتسامة. انا باغي نشوف شحال من واحد ارتاح لكم. اللي ارتاح لهاد ال couple يصوت في الابتسامة، اللي ما ارتاح لهمش يصوت في البكاء. انتم حقكم، هذا حق مشروع ديال المشاهد. صوتوا فيما بغيتوا. اللي ارتاح يصوت في الابتسامة، اللي ما ارتاحش يبكي. ايوا وشنو غادي دير بالتصويت؟ هاد التصويت غادي يقول لي الاراء ديال الناس فيكم. ايوا وحنا خصنا ناخذوا بعين الاعتبار هاد الاراء. كتبقى اراء ديال الناس، الراي كيبقى راي، هو شارح نفسه زعما. OK. جا واحد الانسان قال لك هذيك التريكو اللي لابسه ما عجبنيش الزرق، خصك تبقاي تلبسيه صفر، خصك ضروري تلبسيه صفر. هو راي تقدري تاخذي به، تقدري ما تاخذيش به. ولكن الناس كلهم راه قالوا لكم هاد ال couple زوين، الله يسهل عليك. اغلبية راهم فرحانين بكم. درتي لها abonner؟ دارت لها abonner الفقيه. كره قبل ما تطلع. قبل ما نطلع درت لها abonner. مزيان مزيان. لعبت خفيف. درتي لي abonner؟ انا باقا ما درت حتى حاجة، ما خرجتي من هاد. يلا ديري لي abonner. والفقيه مرحبا بك، غادي نعيط لك راه قريب ليا الفقيه. والله اخويا تعرض عليا نجي. نجيه مناش ندير باباها؟ ديرها باللحم ديال الغنمي، لا غازير شكرا. الغنمي ما ديرش البكري. الله يسخر الله يسخر. شوف وكثر الثومه، انا راه تندير فيها 140 راس ديال الثومه. انت راك ساد التليفون بالثقبه. والثومه موجودة الفقيه. كثر لي الثومه وكثر لي الكمون والمصير. الله يسخر ودار الفقيه. الله يلا سيروا الله يعاونكم. شكرا. الله يعاونكم الله يعاونكم. انت معايا؟ لا عمري طلعت معك، اول مرة. واخا ديري كاميرا اختي. دقيقة الله يرحم الوالدين، دقيقة واحدة. دابا دقيقة واحدة. ايوا لا هادشي فيه. ايوا انا فقي. ايوا انا طلعت في تلبس عليا. بصحي الكاميرا ديالك راك مضبه. واخا دابا مزيان. اسمك الله؟ شيماء. شيماء، شحال في عمرك الشيماء؟ 30. شيماء 30 عام. شيماء 30 عام، فين ساكنة؟ العرايش. في العرايش. وشنو تديري في الحياة؟ تنخدم. انت شدي التليفون وحطيه على شي بلاصة تكي، بقيش هازه في يدك، راكي كترعدي وكترعدي معاك الصورة وكتبرزطيني في راسي. لا ما كنترعدش. شيماء 30 عام في العرايش، اش كديري في الحياة؟ كنخدم. شنو كتخدمي؟ شركة. اش كديروا فيها؟ سمك. سمك. وفايته مزوجه؟ لا. عزبه؟ وكتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة الفقي. البلية مبليه؟ لا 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 لا، jamais هادشي، jamais والله. واخا، وهاد ولد الناس اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما بين 32 35. ما بين 32 35. وكيفاش بغيتي هذا الراجل بالسلامة؟ كيفاش كتحلمي بالراجل اللي غتكوني معاه؟ كيفاش خصو يكون؟ شرحي لي كلشي الله يعطيك الرضا. يكون غير ولد الناس ويصلي. شرحي لي كلشي داكشي اللي باغا من غير ولد الناس. بحالاش مثلا؟ ولد الناس وصافي، درويش. ما خاصك فيه والو، ما بغيتي والو، يكون عاود الناس وصافي. يكون ولد الناس، يكون خدام على راسو مزيان، يعني يعيشني مزيانه صافي. هو هذيك يعيشني مزيانه اللي بغيت نسمع منك. نعيش مزيان، الا كان يعيشني في القاهرة وفي التماره وفي داك الشيء ما بلاش. ها هي طلقات عليا، ها ما بقاش دابا ولد الناس، ولات طلقات عليا، خصو يكون مزيان وما يعيشنيش في القاهرة. ها ولات كتسرسق، ها ولات كتسرسق، ها هي ولا كان يعيشني في القاهرة، ولا كان يعيشني في القاهرة شنو ندير به؟ علاش في الوقت عاد رويشه وكتقولي ولد الناس وعاود الناس وصافي، ها وليتي تسرسق. الفقين على الشيطان، وشنو غنعيشوا في القاهرة حنايا؟ اسمح لي. ضربيني صرخيني. ها انت هذاك الصمطاج بلاتي بلاتي نحيد الصمطه بلاتي. لا لا صرخيني، راني عاد كنسول فيك، قولي لي من الاول، ماشي تقولي لي عاود الناس وصافي. شرحي لي اش بغيتي. الناس خدام مزيان، نعيش انا مزيانه، ماشي انا نمشي نخدم ونتزوج بهم ونمشي ندار تماره، لا. ولا كنت على هكا نبقى ديال راسي حسن. شيماء 30 عام ساكنة في العرايش. شيماء عاش دي قنت واحد، الا كنتي غتبقاي داخله خارجه بحال هكا عاقل ما تبرزطينيش. داخله خارجه داخله خارجه. والله غير التليفون عندي شوية على قد الحال كيبقى يفيفري. قال لك يفيفري. شيماء 30 عام ساكنة في العرايش وباغا شي ولد الناس يكون خدام، يكون ولد الناس ما بين 32 و 35. شكون اللي باغيها؟ يقول انا مهتم بها ولا انا باغيها. يلا بلاتي، اللي باغيها يكتب. عندك ولد؟ نعم الشيطان، اي ولد هذا عندي؟ انا عا كنسولك حيت واحد السي قال لي عندك ولد، باين معاك شي ولد في التليفون. لا لا فقي، واش دابا حنا اي ولد صورناه معنا غيكون ولدنا؟ ما عندنا عائلة، ما عندنا خوتنا، ما عندنا حتى حاجة. انت صوتيني، ها صوتيني. لا ماشي اللي كنقول هذوك الناس اللي الله يعفو عليهم حاضين على الخاويه، ما انت ما عندي علاش نصوتك. انا هاد الساعة انا اللي كنهضر معاك. لا حيت هما قالوا لك، ماشي حيت هما قالوا لك، هما هادشي اللي حاضين. دخل شوف حساب هادي شنو فيها، راه هذا دخل شوف حسابها. انا داك ولد من العائلة ماشي شي حاجة. صافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. كذا صفقي صيفطي كاميرا الله يحفظك. باغي هاد المراة؟ شاء الله لا كتاب تفاهمنا. يلا دير وجهك. فين السي الفقيه؟ فين واقف انت؟ راك واقف؟ اسبانيا. في جالسة تما؟ parking. شنو كدير تما واقف تما في هاد الليل؟ مريح اصاحبي. ندور الكاميرا. parking. اش من سكران الفقيه، هنا بوحدي انا. سكران؟ حنا ولينا سكران الفقيه، اللي ريح ال parking خي يسكر. شوف امك كي مدلي شوف. والله يهديك الفقيه صاحبي. طلع عليا. لا انا كنهضر حيت كتهضر فمك طايح، ياك ما عيان واقيلا عيان. الخدمة وصافي الفقيه. والله يحسن العوان، الخدمة راه انسان لا اله الا الله راسك. الله يوفقك اخويا، الله يقويك. اليوم الحد خدام والله. والله يقويك اخويا، الله يقويك، ما ساهلاش. قول لي اخويا، فايت فيك زواج؟ لا ما عمري تزوجت. عمرك ما تزوجتي؟ انت منين في البلاد؟ منين من البلاد؟ لا من دكال، انا واحد جديدة. هنا سأقف قليلا احتراما وتقديرا لناس دكاله الكرماء. الله يحفظك الفقيه، الله يكبر بك. الكرم والجود ما شاء الله عليهم. الله يحفظك، الله يكبر بك. قول لي انت المراة اللي تتحلم بها كيفاش بغيتها تكون؟ والتفاهم، ما باغيش تعيش المشاكل الفقيه من الاخر، نجيك من الاخر فاهم؟ شرح لي، شوف سير معايا، شوف انا عقلي عصغير وكنفكر عصغير، سير معايا على قد عقيلي، انت كيفاش باغي المراة؟ دابا انا الفقيه باغي نعيش مع وحده، ما باغيش نطلق. دوك المشاكل اللي كيجيبوا الطلاق ما باغيهمش. هادوك المشاكل بغيتك تهضر لي عليهم، شنو هما مثلا؟ اي يكونوا من عند المشاكل، انا ما عندي ما غاتشوفش المشاكل فاهم؟ يعني شنو هما الحوايج اللي تيقلقوك في المراة؟ جيني من الاخر. بداو عائلتها يتدخلوا، بدات تجيب اخبار مع فهمت؟ يقولوا لها صحاباتها، يقولوا لها عائلتها شي حاجة عليا تحكمي فيه بحال هكا. المهم شي حاجة بانت لها فيا انا تقولها لك هي تقولها لي، ماشي تسمع من عائلتهم ولا شي حاجة. اها. ومن غير هذا الشيء انت شنو باغي في المراة؟ شنو باغي فيها؟ ما باغيش المشاكل وصافي، انت عارف المشاكل ما باغيهمش. وشنو هي الحوايج اللي تيفرحوك انت؟ تكون محترمه راسها. باغي دير زيف؟ حاجة ضرورية، حاجة باين. هاكا. ولا خدمات تقبل انها تخدم؟ ولا كانت شي خدمة محترمه فهمتي، ماشي تخدم مع بنادم مع رجال ولا شي حاجة، خدمة ديال النساء. انت فين كتشوفي انت؟ لا ما كنشوف والو، غير كنشوف على الساعة وصافي. حنا وقت الساعة هادي راه السيد كيهضر، زعما راك خصك تركزي مع السيد اللي كيهضر. ضروري. هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه، هضر معاه. انا ما سمعتش داكشي ديالك كامل فهمت؟ هضر معاه، هي غتقول لك كلشي، هضر معاه. السلام عليكم، لاباس؟ الحمد لله، الله يحفظك. من انت؟ كنسكن في العرايش. فايت فيك الزواج ياك، حيت ما سمعتش انا يلا طلعت. لا عزبه عزبه عزبه. سولني نجاوبك، انا ما مجوجاش، ما مفياش، ما فيا لا جواج لا والو. قبيح هذا الفقيه، انا كنسول فيه. ما قالت لك والو، هي دابا هضرت معاك عادي. قلت لي سمعت شي جواج ما جواج، قلت لك سولني نجاوبك. واه قلت لي ما عمرك تزوجتي في العمر ديالك شحال؟ هي التصويطه في السيمانة غتاخذها، هذه من عندي garantie. هي اللي غتاخذها الفقيه، ماشي انا، حنا دكاله الفقيه. باش نكون معاك واقعي، التصويطه في السيمانة غتاكلها. ياك غتربطك مع السداري غتاكل التصويطه، هذه ما فيهاش المزح. هذه ما يخصش الخصاص. انا ما كنضربش. هذه ما يكونش عندك فيها الشك نهائيا. هذه غتاخذها. والله لا لا لا، حنا ما نضربوش الرجال، شحال منا حتى لهاد الدرجة حنايا مجرمين، اخطر مجرمين غنضربوا الرجال. لا لا هضر بينا، لا لا صح. ايوا انا بيني وبينك الدجاجة والخيوطه وقررتي ترشي معايا. الا فرستيه وحدك تما اش ديري لي؟ لا فقي لا. هضري معاه، هضري معاه. قولي سميتك، قلتي شيماء. قولي شيماء غنتفاهموا ان شاء الله على كتاب. الا كتاب انت قلتي، الا كتاب نتفاهموا، علاش لا؟ بنت لي قبايحه شوية، ما غتفاهميش مع بنادم انت. المهم يكون خير ان شاء الله. باينة فيا انا الدرجة خايبة يا انا. لا لا خنضحك معاك، لا ما قلتش خايبة. راه مني طلعتي وحناكك ما رصاوش. هاد حناكك اللي من مرة يطلع واحد الفوق مرة يهبط واحد لتحت، حناكك ما شادينش بلاصة وحده، واحد يطلع الفوق مرة يهبط لتحت. انا ولا هي ما كتشدش بلاصة وحده، دائما هايده. اتفق معاه، اتفق معاه، اتفق معاه. ايوا باقي ما اتفق. سوليني اختي، كتب هاد الشروط ديالك هما الاولين. سولي. ما عمرك تزوجتي؟ لا عمري تزوجت، العمر ديالي 32 عام، انا في اسبانيا عندي الوراق قدام سودور. مزيان، الله يعاونك. دكانه. الله يعاونك. مزيان. عرفت دكانه فين جات؟ كنسمع بها ما كنعرفهاش، ما عمري مشيت ليها. واحد جديدة قريبه لكازا سوق. مزيان اخي. مزيان. هي الشروط ديالك؟ مع ولد الناس صافي. زيدي وزيدي. ولد الناس ظريف مخلق وهادشي كافي، صافي يكون خدام بدراعو. المهم راجل قال لك هو يكون بدراعو. وانا خدام بوراق، يعني ما عنديش عائلة هنا في اسبانيا، جيت بوحدي فهمتي، درت الوراق ديالي ما فهمت وحدي، ما عندي لا عائلة عاونوني لا والو، بوحدي بنادم راه باين. مزيان الله يعاونك. مزيان. وراك الفقيه والسي معاذ. اخويا هضر معاه، انا انت الراجل وهي المراة، انا راه عا جالس هنا. والله يحفظك الله يخبرك. تبان لك اختي. هضر معاه خذ الراحة ديالك، هضر معاه انا هنا. الله يحفظك الله يكبر بك الفقيه. شنو بان لك الفقيه؟ يكون لي مزيان. الفقيه صافي دابا خلانا ما غادياتنا دابا غير فاهم. هضري معاه تتسالي انت وياه، انا معاكم. تبان لك انت؟ اللي بان لك بالي، شوف انت شنو بان لك. انت اش بان لك دابا؟ ما عرفتش. واش عجبك؟ لا واش عجبك؟ الزين في القلب، الزين في القلب الفقيه. انا نقول لك الفقيه الزين في الطيحال في الريه ماشي في القلب. انت هضروا مقادين شوية، تبارك من ديك الهضرة اللي كنتسوقوا فيها ديما، الزين في القلب، الزين في الفعل، الزين في الاخلاق، ديك الهضرة ما بقاش تخدم. شوف هذيك الهضرة ما نبقاش نسمعها عندي هنا في هذا ال live. عجبك زوين خايب، عجبك ارتاحيتي لي زوين. لا غادي الزين فهمتي، التفاهم والفعيل وفهمتي. هضري معاه نيشان، عجبك ما عجبكش. راه كتبداو في الاول على الزين، عزين على الفعل، وفي الاخر كتوليو تقلبوا على الزين ديال ال carcasse. راه حفظ بنادم ما بقاش من الاول تختاري داكشي اللي باغا. والصراحة الفقيه خصني شي واحد يكون عنده بحال هكا كبير شوية. على مال هذا شاد الرضاعة وكيرضع ولا؟ هذه 32 صافي الفقيه خليها على خير. 32 مع باقي خمسة. يضرك عليه زلافتك. انت هكا تفلي هنا. خويا عاود لي النداء ديالك اخويا، نعاود لك النداء. انت باغي تتزوج ياك؟ الله لا لقينا المعقولة هي. عاود لي النداء ديالك، عاود لي النداء. انا في اسبانيا كنخدم soudeur، الاصل ديالي من دكاله. هذه سماك الله، سماك الله. مصطفى. مصطفى بلاتي غنمشي معاك عاد دقه دقه، لان باغي نزوجك بنتي ليا راجل مزيان. الله يحفظك. مصطفى شحال في عمرك؟ 32. 32 عام. فين ساكن؟ اسبانيا، مدريد. اسبانيا. شنو قلتي الخدمة كدير؟ soudeur. soudeur؟ soudeur. كدير نضاضر؟ ال casque، ال casque ماشي نضاضر. لا حيت شي واحد ال soudeur كيدير على النضاضر. هذاك راه باغي يعمى واقيلا من عينه واقع. لا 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 غيسودي على شي حاجة قليله دار على النضاضر ديالو صافي. دوك ديال الشمس، هذوك ديال المغرب اللي كيبقاو pointés وكيبقاو يضربوا حبه حبه فاهم. ايه حبه حبه ماشي مشكل يدير ديال الشمس. لا انا كنسودي فهمتي، كنبقى كتخاف من العافية. هما صالحين هذوك الفقيه كيعملوا بنادم من بعض. واخا soudeur، قول لي انت خدام كتشد الخدام من راسك؟ لا خدام شركة، ما كنتش خدام من راسي. وكتخلص مزيان؟ خلاص مزيان ضروري صدور. وريقاتك عندك؟ وريقاتي عاد. عندك الدار؟ والساعة كريم مع الدراري، نكذب عليك. كريم مع الدراري؟ كنا انا والدراري فهمتي، حنا ثلاثة بينا في الدار. واخا عندك طوموبيل؟ كاينة طوموبيل، كاينة. permis كاين؟ كاين permis. صافي هذا هو اللي كاين. انت هاد بنت الناس قادر عليها؟ ولا ضروري، راه باين كلشي باين الصف. يعني انت اللي غتصرف عليها ماشي هي غتخدم، ولا ماشي مشكل تخدم؟ واش انا الراجل ولا هي؟ راه باين الفقيه، راه باغا نتزوج، راه قاد عليها المسؤولية، كتبقى كاملة على الراجل. ياك؟ ولا ضروري حاجة باينة، اش نتسنى هي تجي. وشحال خاص يكون في عمرها؟ بين 20 25. بين 20 عام و25 عام. وخاصها تكون في اوروبا ضروري؟ لا ماشي مشكل تكون هابط الناس، تكون فيها المعقول، فاهم؟ انا ما بغيتش نتزوج ونطلق. السلام عليكم. دير اختي وجهك. صيفط لي الكاميرا. تفضلي. تفضلي. ما بغاتش تطلع لي الكاميرا. هاي ما بغاتش ديري كاميرا؟ صافي. السلام عليكم. وعليكم السلام. بغيتو طالعه معايا؟ لا اول مرة. اول مرة؟ اول مرة؟ اه. وكيفاش انا ندير لك abonné؟ البارح درتيها لي. علاش؟ كنتي داير شي كاز ديال الحوتات وصيفط لك. صيفطتي لي حوته؟ الله يكثر خيرك. شكرا. قولي لي فين ساكنة؟ انا من فاس ولكن مقيمة في دبي. دبي، متشرفين. وشنو تديري تما؟ خدامه في mall sales. مول ديالاش؟ صحراء مول كاين هنا في دبي، sales عطور. عطور مزيان. و فايته مزوجه؟ لا. عزبه؟ وباغا هاد السيد تزوجي به؟ مرحبا الى كتاب. تفضل هضر معاه، تفضل. يا اختي سميتك؟ سميتي مالك. مالك. واش انت بوحدك في دبي ولا؟ لا مع عائلتي. ياك؟ من الاصل ديالك؟ من فاس. شحال في العمر ديالك؟ هي راه كاينه في دبي. واه سمعت هذا الهرب. سمعتيها كاينه في دبي. واه خويا دخلني السكر هذاك دبي كدخل شي واخا تكون لا مع عائلتي وما حدايا عائلتي. سيده مع عائلتها صاحبي، عندك تغلط. سيده مع امها وباها. والله قلت لها راه سولت الفقير، راه قلت لها واش بوحدك ولا راه كاينه في دبي، كاينه مع امها وباها. هضر معاها صاحبي. يكون خير. راه بابا كتسمع صاحبي، هضر معاها. وصافي حداك ماماك؟ حدايا خالتي، ماما ما كايناش كاع. بحال بحال خالتك ماما. قلت لي شحال في عمرك؟ في عمري 22 سنة. شنو هما الشروط ديالك؟ ما عنديش شروط، كيكون غير ولد الناس. لا ضروري الشروط، واخا يكون ولد الشروط. هادو هما الشروط ديالي، كل ولد الناس كيعرف بيني وبين وصافي. انتي كتصلي؟ الصراحة مرة مرة، الله يسلمك. آمين. أنا خنصلي وخا تشوفوا كاو، أنا خنصلي. مرحبا، أحسن حاجة. وإن شاء الله لا كتاب وتفاهمنا، تقدر دير الزيت؟ طبعا. فايتة كدير الزيت ولا ما عمرك درت الزيت؟ لا فايتة درتو. يا شحال ديال المدة؟ شحال المدة زعما درت الزيت وحيدتي؟ درتو الصراحة ملي كنت صغيرة، درتو شي 4 سنين وأنا دايرة. إن شاء الله. أنا سمعت. سمعت. نتايا منين في المغرب؟ أصلي دكالي، أنا واحد جديد. مرحبا. ما عرفتش الشروط دابا. أنا قلت لك شنو كاين. قول لي شنو الشروط ديالك أختي باش عرفت هو. أنا قلت له يعني باغا تبقاي عايشة في دبي. لا ضروري الفقيه راه نجيبها هنايا، اش نبقى عايش في البابور. انا غنتزوج وغنخليها تما، علاش غنتزوج انا؟ بقات اللي كنبقى بعيد، علاش غنتزوج؟ ما عنديش مشكل. كي عنده اسبانيا. طبعا، ولكن الوراق راه كيتعطلوا واحد شوية، واحد مده عام بحال هكا. الاجراءات راه في الفقيه راه عارف. ماشي مشكل، داك العام راكم دوزوه في واتساب. لا لا بغات عندها نشوفها، هي تجي ما تبقاش في دبي. مرحبا بك. المهم عندك سياحة. المهم عقد معاها الامور، وديك الساعات عطى الله يديه. وان شاء الله الفقيه خاصو يكون الخير، فاهم؟ راه سميتها ديك الريانير راه رخيصة. رخيصة ريانير، 10 اورو 20 اورو هابط طالع. طريان في هاد الوقيته صافي سالات العطلة، بدات تسالي العطلة بها رخاص عاوتاني. غا هي ملي كتطلع شهد عاد طلع. طيارة انسان عا كيسلك بها وصافي، كتغامر بحياتك وصافي. بحال واش توصل ولا ما توصل؟ الكار هذيك الكار ماشي الطاطي عندهم سفرين. كار ديال السواق ديال المغرب رايان. كار بحال السواق ما عليك. كتعرف واحد السواق الله وصافي. كنعرف. وتدوى دابا كتعرف الدكاله كاملة؟ لا الصراحة ما عمري جيت لها، ولكن ضروري حنا مغاربة ضروري نكونوا كنعرفوا. شي ضروري شي شوية تما. لا الصراحة عمري ما شفت هذه في بحال السوالف. انت تما؟ الدكاله راه كيضربوا شو. لا انا واحد جديدة قريب جديدة، ما بعيدش منها بزاف. ما كضربي السوايه تما؟ الشوايه. لا ياك ما تضربي السوايه في حد السوالف؟ لا عمري ما واعرة. او السوالم، شوف اللي ما كلاش في حد السوالم ضيع النص في عمره. عمره كامل. وفي النمرة 24. واحد الجزار 24 تبارك الله عنده، تبارك الله اللحم ديال بصح، داكشي جديد. الشويه كطلع كتزغرد. الفقيرة مدوز، الفقيرة ما نخافش عليه. عاود تما كاين دوك العزيات كيطلبوا. تبارك الله كل عزية تبارك الله بقاو كياكلوا في الكفوت. كياكلوا داك ولاو بحال ديال الجمل، وكتوقف عليك كدير فكاهة كتخلعك. صح تدبر عليها الفقيه. ماشي درهم، 10 دراهم. 10 دراهم، 10 دراهم كطلب ودير لك 10 دراهم. الموت هذا صح. كتشاهد الفقيه هذا كتدبر عليها. والله العظيم طول. واش بان لك؟ قلت لك زعما واش غنتفاهموا ولا اش بان لك؟ ايوا داكشي ما عرفتش، يعني ما كيبانش دابا داكشي مور ما كيهضر بنادم. واو دابا قلت لك زعما في الاول باش كيبان لك غيكون خير ان شاء الله. ان شاء الله نشوفوا الخير. دابا خاصنا نطلعوا شي وحده تزغرت بلاتي. لا وشوف هي كاينه حدايا اللي تزغرت. يلا قول لها توكل على الله. لا ماشي طلع شي وحده تزغرت. اش هادشي هذا؟ انت راه ما غتتزوج السير. غوت هذا ماشي تزغريت. بلاتي هي غتزغرت، هي طلع ابتسام طلعي، هي غتزغرت. انا غنزغرت لكم. يلا زغرت. هيدي لها الفريم. انا خصها الجرة. ولدي راه بومبيه هادي، مابقاش زغرت هادي. oui oui بلاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، قولوا لي هاد جوج ديال الناس يليقوا ولا ما يليقوا. اللي قال يليقوا يبتسم، نشوفوا الجمهور تا واش غيقول. لا كلشي قال يليقوا تبارك الله، كلشي مبتسم، كلشي ناشط لكم، الله يسهل لكم الامور. اللهم امين. خويا دير لها abonner، دير لها abonner. انا ندير لها abonner. درتي لي abonner؟ انا ندير له abonner. سير الله يسهل عليك. الله يعاونكم، الله يعاونكم، الله يسخر لكم، الله يعاونكم. السلام عليكم. زعما. طلعوني.